بالعودة إليك سيد هادي الموسوي لأستفيد من وجودك معنا اليوم. من المتوقع أن تقيم جمعية الوفاق مهرجانا بكل صراحة، هل سيتم الإعلان فيه عن الانسحاب النهائي لجمعية الوفاق من جلسات الحوار الوطني التي أطلقها الملك البحريني؟ في احتفال التجمع اليوم سيكون تحت عنوان دوائر عادلة، صوت لكل مواطن، وفي ذلك يعني إعلان عن رغبة شعبية ورغبة دولية أيضا، لأن البحرين قد تمت مساءلتها في مشروع أو في برنامج المراجعة الدورية الشاملة في جنيف في عام 2008 في شهر 4 أو 2009 إذا لم تخن الذاكرة، بأنهم لا يساوون ولا يعدلون بين المواطنين في الصوت الواحد، حيث تكون بعض المناطق 800 شخص يأتون بنائب، وبعض المناطق 16,000 أو 17,000 شخص يأتون بنائب واحد. طيب. هذا هو عنوان اليوم. اليوم سيكون هناك لقاء وسيتم فيه الحديث مع الجمهور عن مجريات وأحداث المشروع الذي أطلق عليه حوار التوافق الوطني، وكان من المفترض أن يتم الإعلان فيه عن الانسحاب أو الاستمرار، إلا أننا بعد أن قدمنا تقريرنا الدقيق الذي وضح كل تفاصيل ما حدث في مشروع حوار التوافق الوطني الذي اعتبرناه ورش عمل ليس أكثر من ذلك، أخرجنا كل المعلومات وضعناها في تقرير قدمناه إلى الأمانة العامة وسلم إلى الأمين العام لجمعية الوفاق على أساس أن يأخذه إلى الإجراء الطبيعي في الجمعية. بصورة أوضح سيد هادي الموسوي، الأيام المقبلة ستنسحبون من جلسات الحوار الوطني؟ المؤسسة لها نظام داخلي تلتزم به وتحترم كل مكونات المؤسسة. سيؤخذ هذا بعد تقرير الأمانة العامة إلى شورى الوفاق، وبعد ذلك عندما تقرر شورى الوفاق ويصادق على ذلك سيتم الإعلان، ولكنه لن يكن هذا اليوم للأسف، سيكون ربما يعني نفهم منك كجمعية، نعم، كعضو في لجنة الحوار، أنتم مستمرون في حضور جلسات الحوار الوطني حتى تتخذون قرار بالانسحاب منها، صحيح؟ نحن أوصينا في تقريرنا كمشاركين في الوفاق على الانسحاب. طيب. بعد أن توافقت الرؤية الأولى التي كنا لم ندخل بعد مع الرؤية الثانية التي استطعنا أن نضعها بالأرقام. طيب. والأحداث والوقائع، وأثبتنا ذلك كتابيا، لأنه دون ذلك لن يكون لكلامنا مصداقية كبيرة. قدمناها وأوصينا بالانسحاب. أوصينا بالانسحاب ونحن في انتظار القرار الرسمي الذي نحترمه دائما، لأننا نعمل في مؤسسة لها نظامها الداخلي. نعم، كلام سليم وتوضيح جيد.